ازيكم عاملين ايه؟ في الفيديو ده ان شاء الله هنعمل ريفيزيون على الجيومتري بتاعتنا، وهنعمل كل البروبلمات اللي ممكن او كل الاسئله المتوقعه لينا في الشوازير. La distance entre les deux points 3 و 0 و 0 و moins 4. عشان اجيب distance بعمل راسين دو بارونتيز او كاري بلس بار، وفي النص هنا بعمل ايه؟ بعمل x2 موان x1، يعني اي x موان التانية. المهم مكان ما ابتدي في المرتين. يعني لو ابتديت من هنا يبقى 3 موان 0، وهنا 0 موان 4، واحسب دي هتطلع ايجال 5 يونيتي. تمام، هكتبها زي ما هي على الكالكولاتريس. لا بونت دو لا دروات باراليل للابسيس، الدروات باراليل للابسيس البونت بتاعها ايجال 0. ممكن يقولها لي بطريقه تانية، الباراليل للابسيس يعني عامله كده. ممكن يقول لي بيربونديكولير على الاردوني، لان شايفين اهي بيربونديكولير للاردوني، يعني بدل ما يقول باراليل للابسيس يقول بيربونديكولير للاردوني، هي بايه؟ بزيرو. طب ولا بونت دو لا دروات باراليل للاردوني ممكن يقول عليها بيربونديكولير للابسيس، ودي البونت بتاعها بيكون انديفيني. لا بونت دو لا دروات دي، ازاي اجيب بونت من الدروات دي؟ موين كوفيسيون دو اكس سور كوفيسيون دو ايجريك، بس ما دام الايجريك والاكس كل واحده في ناحيه من الايجال اشيل الموان، يبقى كوفيسيون دو اكس سور كوفيسيون دو ايجريك، يعني الرقم اللي جنب اكس على الرقم اللي جنب ايجريك. لا دروات ديكواسيون كده كوب لاكس ديزوردوني، كوب مين؟ الاردوني. اول ما نقول كوب الاردوني يبقى احط اكس بزيرو، احط اكس بايه؟ بزيرو، يعني الترم ده راح، يبقى 3 ايجريك ايجال 6. عشان اجيب ايجريك اقول ايجال 6 ديفيزي بار 3 يعني اتجال ا 2، يبقى هنا دو يونيتي. AB est un diamètre du cercle A ب 3 و moins 5 B و 5 و 1. عايزين السنتر. السنتر يعني ده الديامتر، ال A ب 3 و 5 وال B ب 5 و moins 1، 5 و 1. عشان اجيب السنتر يعني الميليو، عشان اجيب الميليو بعمل x1 بلس x2، 3 بلس 5 سور 2 هتطلع 4، و 5 بلس 1 سور 2 هتطلع 3. يبقى هنا البوان دو ميليو 4 و 3. Si le point 4 و moins 3 est milieu AB و A ب 3 و moins 4، يبقى لازم نرسمها كده. ادي A 3 و moins 4، B مش عارفينها نحطها X و Y، و C هي الميليو 4 و moins 3. خلي بالنا بقى بنعملها ازاي. المفروض بناخد البريمير هنا x1 بلس x2 سور 2 تدي ده، يعني المفروض انه 3 بلس x سور 2 تبقى تجال ال 4. اودي 2 فوا 4 ب 8، وبعدين اودي 3 بالموا، 8 موان 3 بكام؟ ب 5، يبقى x طلعت ب 5. تاني مرة هعمل البريمير موان 4 بلس الدوزيام هنا بلس y سور 2 اتجال موان 3، نودي 2 هناك تبقى موان 6، بعد كده نودي 4 بالبلوس تبقى موان 2، يبقى البوان بتاعتي 5 و موان 2. سي لو بوان دوريجين اي ميليو ابي، ادي ابي ا و ب، والبوان دوريجين هي اللي في الميليو. لما البوان دوريجين تكون في الميليو انا مش محتاجه احسب حاجه، الا 5 و موان 2 شايفين، اخد دي 5 تبقى هنا موان 5، الاوبوزي بتاعها دي موان 2 تبقى 2، يبقى اما يكون الميليو بوان دوريجين على طول اعكس البوان. Si la droite 3x plus 4y moins 5 coupe l'axe des ordonnées، قلنا اتفقنا كوب الاردوني يبقى احط مين بزيرو؟ x بزيرو، يبقى الترم ده راح، يبقى 4y moins 5 ايجال 0، اودي 5 هناك يعني 4y ايجال 5، يبقى y ايجال 5 sur 4. تمام كده، يبقى 5 sur 4 unité. l'équation de la droite qui passe par le point d'origine، l'équation بتاع الدروات بتعدي بالبوين d'origine يعني بزيرو وزيرو، مادام بتعدي بزيرو وزيرو يبقى الكونستانت هو التاني، يبقى الكونستانت ايجال 0 والبونت ب 3، يبقى هنعمل ايه؟ y ايجال بونت x يعني 3x بلس كونستانت يعني 0 مش هتتكتب. l'équation de la droite qui passe par le point d'origine et qui fait un angle 45، بوين d'origine يعني 0 0، يبقى c ايجال 0. طيب بتعمل انجل 45، يبقى عشان اجيب البونت هو تانجنت ال 45، تانجنت 45 اتجال 1، يبقى الايكواسيون y ايجال بونت x يعني 1x بلس كونستانت بلس 0، خلاص ما تتكتبش، يبقى هي دي الايكواسيون y ايجال x او y موان x ايجال 0 او x موان y ايجال 0، ممكن تتعمل باي طريقه من دول.
L'équation de la droite qui passe par 2 و 3 est parallèle à l'abscisse. parallèle à l'abscisse يعني pente égale 0. دي أول حاجة. طيب دي يبقى vérifie l'équation أقول y égale pente x plus constante y ب3 والبونت ب0 fois 2 plus c. 0 فوق أي حاجة ب0 يبقى c طلعت ب3. يبقى عندي البونت ب0 والسي ب3. يبقى الإكواسيون y égale بونت x يعني 0 في x راحت بلس كونستانت يعني y égale ايه 3. واتفقنا في اول في اللسان انه لما يقول باراليل للابسيس انا ممكن ما احسبش كل ده واقول على طول هو باراليل للابسيس يبقى اخد y égale النمبر التاني. طيب la droite دي في un angle de mesure كام avec le sens positif. الانجل بجيبه من التانجنت والتانجنت يعني البونت فاعرف اجيب البونت من هنا moins coefficient de x sur coefficient de y يعني moins 3 sur moins 3 يعني égal à 1. هعمل shift tangente لل 1 يطلع 45 يبقى الانجل هنا بكام 45 degrés. Si la droite y égale x sinus 30 plus c passe par le point 4 و 6 alors 6 c'est بكام 4 و 6 يعني دي x ودي y يبقى لو حطيت مكان y 6 égale x ب 4 fois sinus 30 لو حسبناها تطلع demi plus c 4 fois demi ب 2 وتروح هناك نحسب دي تطلع 2 توديها هناك بالموين يبقى 6 moins 2 تجال 4 يبقى c طلعت بكام ب 4. L'aire du triangle limité par 3x moins 4y égale 12 x égale 0 y égale 0. هي فين x égale 0 y égale 0 دي y égale 0 دي x égale 0 تمام. طيب ودي 3x moins 4y égale 12. عايزة أعرف بتقطع هنا في البوين مين وهنا في البوين مين عشان أعرف في الأبسيس أحط y ب0 يبقى 3x égale 12 يعني x 12 divisé 3 يعني 4 يبقى البوين دي 4 و0 يبقى الديستانس دي 4. طيب وهنا هحط الاكس هي اللي بزيرو يبقى 4 y ايجال 12 هي المفروض موين 4 y ايجال 12 يبقى y ايجال موين 3 يعني المفروض البوينت كانت تيجي تحت هنا موين 3 او 3 يعني الديستانس دي 3 والديستانس دي 4 يبقى الاير 3 فوا 4 sur 2 يعني تطلع 6 unité carré. M1 et M2 deux pentes de deux droites perpendiculaires. لو M1 0,75 المفروض ان 0,75 فوا M2 تطلع ايجال موان 1. هودي ده هناك بالديفيزي يعني M2 تبقى عبارة عن موان 1 ديفيزي 0,75 وهتطلع موان 4 sur 3. لو AB perpendiculaire CD pente AB ب 3 sur 5 عشان اجيب pente CD مادام perpendiculaire اشقلبه واغير السيني على طول من غير ما اتعب نفسي واقول فوا كام تدي موان 1 مادام عندي فراكسيون اشقلبها واغير السيني. La distance entre moins 3 و 4 والبوين d'origine الديستانس هتكون راسين هاخد ده موان 0 0 يبقى موان 3 موان 0 وكاري بلس 4 موان 0 وكاري هتطلع 5 unité. La distance du point D à l'ordonnée نركز بقى البوينت دي بالنسبه للاردوني بصوا هوريها لكم وبعدين اقول لكم تعملوا ايه 3 وموين 2 ادي 3 وادي الموين 2 يعني البوينت اهي الديستانس بينها وبين الاردوني يعني هي المسافه دي صح دي 3 وموين 2 المسافه دي اللي هي قد مين قد دي اللي هي 3 يعني لما يقول الديستانس الاردوني اخد الديستانس بتاعه الاكس لما يقول الديستانس الابسيس اخد الديستانس بتاعه الاي العكس. La droite AX moins BY plus C égale B n'égale pas 0 عايزين البونت هو البونت ايه moins coefficient de X sur coefficient de Y يعني moins اللي جنب X اللي هي moins A sur اللي جنب Y moins B الموين راحت مع الموين يبقى بتساوي A sur B ده البونت بتاعي. Les deux droites x plus y égale 5 kx plus 2y égale 0 sont perpendiculaires يعني deux pentes perpendiculaires moins coefficient de x sur coefficient de y يعني moins 1 sur 1 ادي البونت الاولاني. البونت التاني هنا moins coefficient de x sur coefficient de y يعني moins k sur 2 المفروض الاتنين دول فوق بعض ايجال moins 1 صح هودي الموان 1 ده هناك يبقى moins k sur 2 égale moins 1 divisé moins 1 تطلع 1 اودي 2 بالفوا يبقى moins k égale 2
يعني الكا إيجال موين 2. يبقى أنا كده جبت الفالور دو كا. Si les deux droites 3x moins 4y moins 3 égale 0 et ky plus 3x moins 8 égale 0 sont perpendiculaires. Les deux droites 3x moins 4y moins 3 égale 0 et ky plus 3x moins 8 égale 0 sont perpendiculaires. أجيب البونت الأولاني moins coefficient de x sur coefficient de y يعني moins 3 sur moins 4 يعني 3 sur 4. هنا moins coefficient de x يعني moins 3 sur k. المفروض ان ده وده perpendicular. يعني ايه perpendicular؟ يعني شقلب غير السيني. مش هعرف اشقلب دي بس هعرف اشقلب دي. يعني ممكن اخليها 4 sur 3 بالموا، دول كده يبقوا ايجال بعض صح؟ طيب نعمل ايه عشان نجيبها؟ نعمل كده فوا كده اهو. يبقى نعمل موين 3 في 3 بموين 9 sur موين 4 ونشوفها تطلع كام. الموين راحت مع الموين تبقى 9 sur 4. Un cercle de centre le point d'origine de rayon 2 unités. Alors le point مين appartient au cercle. هنجرب كل مرة نعمل الديستانس ونشوف هتدي ايه. هو بيقول ان البوين d'origine هي السنتر. فأول مرة هنعمل 1 moins 0 au carré plus 2 moins 0 au carré ونجربها. لو طلعت 2 تبقى هي. نجرب دي كمان. هنقول ايه؟ moins 2 moins 0 au carré مكان دول و 1 moins 0 au carré مكان دول. هنا racine 3 moins 0 au carré و 1 moins 0 au carré. racine 2 moins 0 au carré و 1 moins 0 au carré. هنجرب الأربعة اللي هتدينا فيهم 2 هتبقى هي الجوست. La distance entre y moins 1 égale 0 y plus 3 égale 0 est égale à. دي يعني y égale أودي الآن هناك égale 1 ودي يعني y égale moins 3. هو أنا ازاي برسم دول؟ y égale ادي ال y بقى هنا يعني ده الخط ده والايجراج ده هنا بموين 3 صح؟ الديستانس بينهم قد ايه؟ هنا دي 1 وهنا 3 يبقى الديستانس بينهم 4 unité. Si la droite AB parallèle للابسيس اب كده وب كده parallèle للابسيس يعني بونت ايجال 0. طب ممكن نجيب البونت من هنا k moins 3 sur 2 moins 8. كام موين 3 مش هعرف اعمل فيها حاجة. 2 موين 8 تبقى موين 6. هو احنا قلنا البونت بزيرو يعني اللي فوق بزيرو يعني كا موين 3 ايجال 0 يعني كا تطلع ايجال ايه؟ 3. طيب سي ابي باراليل للابسيس برضو واب كده وبيب كده هعمل ايه؟ بونت ال موين 5 سور ال موين 7 المفروض يطلع بزيرو. يهمني اللي فوق يعني ال موين 5 ايجال 0 يعني ال تطلع بكام؟ ب5. يبقى دي هتكون 5. Si la droite 2x plus y plus a égale 0 passe par le point d'origine. passe par le point d'origine يعني ده بزيرو وده بزيرو يبقى هتطلع بايه؟ بزيرو. La droite qui passe par K 0 0 4 est perpendiculaire à la droite qui forme un angle 45. angle 45 يعني البونت بيساوي tangente 45 يعني إيجال 1. يبقى البونت هنا 1. لو شقلبته هيبقى 1 برضو اعمله بالموان يبقى موان 1. طيب اجيب البونت هنا. يبقى البونت اللي انا محتاجاه دلوقتي بتاع البربنديكولار موان 1. اجيب البونت من هنا 4 موان كا sur 0 سوري 4 موان 0 sur 0 موان كا يعني 4 sur موان كا ده ايجال الموان 1. هاخده كده 4 sur موان كا ايجال الموان 1 اودي دي هناك يبقى موان 1 في موان كا بكا يبقى تطلع الكا ايجال ايه؟ 4. يبقى الفالور بتاعت k égale 4. Le point milieu de AB tel que A ب moins 2 و 5 B ب moins 2 و 3 ادي ال A moins 2 و 5 وال B moins 2 و 3. عشان اجيب الميليو بعمل x plus x moins 2 plus moins 2 sur 2 تطلع moins 2 وال y 5 plus 3 sur 2 تطلع 4. يبقى البوين بتاعتي هتكون موين 2 و 4. La distance du point دي du point d'origine المسافة بين دي للبوين d'origine قد ايه؟ يبقى انا عندي 0 و 0 وهبتدي اقول راسين 4 موين 0 و كاري بلس موين 3 موين 0 و كاري احطها على الكالكولاتريس هتطلع 5 unité. Si la droite
3x plus 4y moins 5 كوب لوردوني. كوب لوردوني يبقى احط x بزيرو، لوردوني بتاع الايجريك احط العكس، x بزيرو يعني دي بزيرو، يبقى دي 4y ايجال السنك تروح هناك بوزيتيف، يعني y ايجال 5 سور 4. عايزين هنا البونت دو ال، عشان اجيب البونت اشوف البوينت دي، البوينت دي هنا 0 و2، عشان انا على الاردني لازم الابسيس يكون الاكس تكون 0، هنا انا على الابسيس يبقى لازم الايجريك تكون 0، يبقى موين 3 و 0. اجيب البونت ازاي؟ 2 moins 0 y2 moins y1 sur x2 moins x1 0 moins moins 3 تبقى 2 sur 3، يبقى ده البونت بتاع الدروات ال. بكده يبقى احنا عملنا اكتر من 30 كيستيون شوازير للجيومتري. اتمنى نكون فهمنا واستفدنا. ميرسي ليكوا خالص واشوفكم الترم الجاي على خير. هحط لكم فوق في اللينك الريمارك بتاعه الجيومتري والتريجو. وميرسي ليكوا خالص، ربنا معاكم، باي باي.